كتاب سيبوي لا يستطيع أحد أن يكتب مثله، وكتاب آخر كتاب سماوي لا يستطيع أحد أن يسن مثله وهو الرز والعنب. الإمام السهيلي نعم أبدع فيه. والعجيب أنه ظريف، هذا من إملاءاته. صحيح. كان يملي يقرأ أهل من طلبة سيرة ابن هشام هو يملي. نعم ثم يفسر. أكرمني الله بزيارة قبره ما شاء الله في مراكش في المغرب. في المغرب. نعم زرته مرتين ما شاء الله ما شاء الله. وكتبت عنه في كتاب اسمه علماء أضراء خدموا القرآن. هذا موجود عندك وإنهم تبعوه. هم تبعوا. نعم. هذا موجود وتعالى. كتبت عن 40 عالما منهم الحمد لله. الذين خدموا علماء أضراء في القرآن التفسير. خدموا القرآن وعلومه. نعم منهم سهيلي. نعم ما شاء الله أنت مطلع هذا من تلاميذكم ولكن واسع الاطلاع ما شاء الله. أنت تشبه السيوطي. الله ما شاء الله. إنما ذكرنا كتابا ويعرفه وقرأه. لا نستطيع أن نغرب عليك حديثا. هذا من بركاتكم. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. زادكم الله من فضله. فتح الله علينا. الأخ بلال من تلاميذي ومن إخوتي، تلميذ الأمس وأخ اليوم. هذه عبارة الشيخ عبد الفتاح. نعم. لو ما شاء الله باع في المخطوطات. ما شاء الله. وإذا في هذه المرة جلب بعض المخطوطات إلى هنا. تكلم مع مركز جمعة الماجد أيضا. أصلية؟ نعم أصلية. هل عندك قائمة في واتساب؟